صباح الخير مشاهدينا الكرام. في اطار السلسله ديال النصائح ديالنا اللي كنقدموا فيها مجموعه من الفقرات اللي كتهم الصحه، اليوم غنتكلم لكم على الادويه اللي كتستعمل خصيصا للسعال او ملي كتكون نزله البرد. هذه الادويه هي متنوعه، كتبدا بليسيرو اونتيتيسيف اللي كنداوي بها السعال ملي كتكون كحه عامره، او لا كنداوي بها الكحه ملي كتكون خاويه. وكاينه مجموعه من الادويه اللي كنعطيوها غير من الليل باش كترطب لنا الحلق، باش كون الواحد مع الصباح الا كانت صابت شي نزله البرد كتخفف عليه. هاد السيروات كلهم فيهم اعشاب طبيه، واحد نوع فيه اعشاب طبيه، كاين نوع اخر فيه ادويه، وكاين نوع اخر ما كيتعطى غير بوصفه ديال الطبيب. بخصوص طريقه استعمال هذه المجموعه من الادويه اللي هي غالبا كتكون سيروات، غالبا كنعطيوها 3 مرات في النهار وكتخاد قبل الماكله. وكاين واحد النوع اخر كنعطيو غير معلقه من الليل اللي كتكون عنده علاقه بديك السعاله اللي كتجي غير في الليل واللي كتفيق الواحد من النعاس. الحفظ ديالو كيتحفظ في الباب ديال الثلاجه واحد الدرجه ديال الحراره معتدله، وما كيتمش حفظه مده كتجاوز الشهر. لهذا خاص يعرفوا المواطنين ديالنا بان ومشاهدينا بان راه هذوك السيروات اكثر من شهر كيخصنا نرميوهم. ودائما تنقول بان في حاله استمرار الاعراض الواحد ما فيها باس يراجع الصيدلي او لا يشوف الطبيب. بالنسبه لهذه المجموعه من الادويه اللي قلنا بان اغلبيتها كتكون محاليل ديال الشرب يعني سيروات، راه كاينه واحد الفئه خاصه غير بالاطفال، وكاينه واحد الفئه خاصه بالبالغين. لهذا مني كنعطيوها الاطفال كيخصو يشربوا الطفيل، ومن نعطيوه البالغ خصو يشربوا البالغ. غالبا كنستعملوها 3 مرات، وغالبا كنستعملوها مني كتكون هذيك الاعراض ديال السعله. الا توقفات السعله كنزيدوا واحد يوم يومين، ومن بعد كنقولوا للمريض انه يوقفوا تلقائيا من تلقائيه راسو، ولا بغى يحتفظ به في الدار ديالو، غير كما قلنا ما تجاوز مده الحفظ ديالو اكثر من شهر وفي الباب ديال الثلاجه.